لهنا يولي عندي 23 كروموزوم ولهنا يولي عندي 23 كروموزوم. دونك شوفوا ديجا هنا شفنا الديفيرونس بين ميتوز وميوز. ميتوز قلنا الكروموزوم lui même اللي يجي في النص، يعني باش شاك كروماتيد يجي في جهة، بصح في الميوز كل كروموزوم كامل يعني بلي دو كروماتيد تاعو يجي جهة، هذا ان كروموزوم هذا ان كروموزوم هذا ان كروموزوم هذا ان كروموزوم. اسكو فهمتوا هذه؟ Oui. Voilà. Oui. Donc là, la phase, la disjonction puis séparation des chromosomes homologues كيفاش يجيو هادو زوج يشابهوا لبعضهم يجيو en face لبعضهم وهادو زوج يشابهوا يجيو en face لبعضهم. دونك شغل هذا نقولوا c'est un pair ويجي خط يقسموا هكذا على النص. دونك بحيث كي تنقسم الخلية يولي عندي كل خلية فيها واحد كروموزوم من البير هذاك. Parce que شوفوا كون par exemple une cellule, attendez comme une couleur qui est plus كون هز par exemple une cellule وندير فيها نوت بلا toujours l'espace ليش وين نوصل معليش نهز لكم par exemple هاي كون هذه cellule كون حط احنا عندنا par exemple هذا c'est un chromosome pair كون كروموزوم بير نحطو في زوج اللي هنا هذو بير معناتها متشابهين وكروموزوم بير واحد نحطوه هنايا راكم معايا هذا كروموزوم بير باغ اكزومبل تاع الكروموزوم نيميرو 1 وهذا باغ اكزومبل الكروموزوم بير تاع نيميرو 3 معناتها هذا كروموزوم 3 هذا كروموزوم 3 هذا كروموزوم مدام مدام اسمع راهو في كل جهة كاين دو كروموزوم شوفي نعطيكم اكزامبل باش هذا اكزامبل باش نفهمكم علاش جانا البير كل واحد في جهه. وي فهمتني قلت لكم انا ايماجيني وبرك زعما تقولوا لي علاش ما نحطش انا بير في جهه وبير في جهه. صح نقول لك نحطوا بير في جهه وبير في جهه. هنا زوج واحد وهنا عندي زوج ثلاثه كي تتقسم شغل سيلول يولي فيها دو بير واحد وما فيهاش ثلاثه خلاص كروموزوم 3 ما عندهاش ولا سيلول اخرى فيها دو 3 والواحد ما فيهش خلاص. Donc ça se fait pas. لازم les deux cellules هذوك ناجين لازم يكونوا identiques لازم يكونوا كيف دونك باش يكونوا كيف لازم البير هذاك كل واحد يعطي من تاعو زعما هذا البير واحد يجي لهنا وواحد يجي لهنا وهذا البير معناتها 3 واحد يقعد هنا وواحد يجي لهنا باش كي تنقسم لا سيلول يكون عندها كروموزوم هنا واحد كروموزوم 3 والاخرى ثاني يولي عندها كروموزوم واحد كروموزوم نيميرو 3 هذا 1 و 3 هزيت لكم ارقام تاع لي كروموزوم باغ اكزومبل باسكو لي بير حنقولنا هنا 23 بير. اسكو فهمتوا؟ وي مي في لاميوز اسكو تما لازم نكونوا عندنا بلو كو 4 كروموزوم لازم اكثر من دو بير يا شوفي هادو 23 تري بيان هادو لا يرسم لك 4 ويرسم لك 2 سي جوست جيناتيكمون هو مازالش يرسم لك 46 كروموزوم يرسم لك غير هكا باش يفهمك برك هذا ما كان بصح هي في الحقيقه 46 كروموزوم 23 بير دونك هنا حنا كاع 23 بير فوالا 46 كروموزوم دونك ensuite لا نعرف قلنا لا سيباراسيون هاوليك هذا بير وهذا بير شوفوا بير قلنا احنا بير واش معناتها يكونوا لي دو كروموزوم ايدنتيك معناتها ميم طاي ميم انفورماسيون جينيتيك شوفوا هادو زوج طوال هادو زوج قصار معناتها هذا بير وهذا بير بحيث كي تنقسم لا سيلول كل واحد يروح في جهه بحيث يكون شاك سيلول عندها نفس عدد كروموزومات وعندها نفس الكروموزومات بحد ذاتهم. اسكو فهمتوا؟ هادو الخيوط هادو اللي راهم مصورين الخيوط هما لي ميكروتوبول هما سي دو سيتوسكلير سون دي بروتيين اللي هذا اللي سمع هذا اللي هنا النقطه هذه سي لو سنتريول اللي يخرجوا منه لي ميكروتوبول وبعد لي ميكروتوبول هذو يروحوا يطاشيو للاخر لي كروموزوم ويجبدوهم كي يجبدوهم باش تنقسم خليه باش كل خليه يكون عندها نفس عدد الكروموزومات. اذا الناتج واش هو الناتج هاي خليه وهاي خليه هذه خليه شحال فيها عدد كروموزومات زوج فيها زوج وهذه خليه شحال فيها زوج. اذا انا شفنا بلي من 4 كروموزومات ولاو عندنا زوج كروموزومات فوالا سي بور سا سموها ريدكسيونيل. دونك هذه لا بروميير فاز تاع لا ميوز تاعي. دونك لو ريزولتا سي كوا سي دو cellules haploïdes contenant n chromosomes une de chaque
paires, voilà, كما قلت لكم à deux chromatides. يبقى الكروموزوم avec deux chromatides. ومن بعد لا دوزيام فاز تاع الميوز هي عبارة عن ميتوز، يعني شتو هذوك لي فاز تاع الميتوز اللي شفناهم راح يتعاودوا. دونك لا دوزيام ميوز عبارة عن ميتوز، دونك باسكو راح يكون لنا نفس عدد الكروموزومات. دونك لا بروفاز نفس الشيء، نفس الأحداث اللي تصرا. وش هو الديفيرونس؟ هو في العناصر كيجيو أو بيان في لا ميتافاز سي لاجونسمون تاع لي كروموزوم كيفاش. شوفوا كيفاش دا، دونك راه يشبه لاجونسمون تاع لا ميتوز يا خي، بحيث كل كروموزوم يجي في النص باه شاك كروماتيد يروح في جهه. تري بيان، دونك انا باه شاك كروماتيد يروح في جهه، دونك فانا فاس كي يتسيباراو. دونك فوالا ولا عندنا هنا دو كروموزوم، مي ان كروموزوم فيه ان سول كروماتيد، هنا دو كروموزوم، هنا ثاني دو كروموزوم. كيما لا ميثود. Très bien, كيما لا ميثود. سي بور سا يسموها لا ديفيزيون ايكواسيونيل. ايكواسيونيل معناتها تحافظ على نفس عدد الكروموزومات. دونك النتيجة تاع الميوز النهائية يعني من السيلول الأولى حتى دوكا الأولى، خلاص من الأولى حتى دوكا هي 4 خلايا، بحيث كل خلية واش فيها ان كروموزوم، اي شاك كروموزوم فيه ان سول كروماتيد. فوالا هذه هي النتيجة تاع الميوز. Donc, la méiose assure la production des cellules haploïdes qui sont les gamètes en séparant les chromosomes homologues en méiose 1 كما شفناها séparés les paires بحيث كل واحد من الزوج هذاك يروح في جهة. Donc ينتجونا chaque cellule avec كل واحدة عندها un chromosome et chaque chromosome فيه deux chromatides avec la première méiose. La deuxième méiose c'est l'équationnelle, c'est comme la mitose, donc elle sépare les chromatides de chaque chromosome. يعني نقدر نلخص بالدرجة ونقدر نقولوا بلي الميتوز يسيباري les chromatides والميوز يسيباري les paires تاع les chromosomes. C'est ça. Oui. Voilà. دونك هنا عاود لكم على حساب لو سيكل سيلولار لا ميوز هذه شفناها في الانترفاس، هنا عاود شيماتيزي لكم. دونك هنا درت ان طابلو يدير لك ديفيرونس انتر ميتوز و ميتوز. سي بور سا البوليكوب يعجبني بزاف باسكو فيه بزاف دونك فيه بزاف لي شيما بلوس فيه بزاف الحوايج مليح. دونك بروبريتي داك لا بروبريتي تاع شاك ولا ديفيرونس بيناتهم. دونك عندنا لا دوبليكاسيون تاع l'ADN دونك se produit pendant l'interphase avant le début de la mitose. هذه شفناها. La myose se produit pendant l'interphase avant le début de la myose. Donc, la duplication de l'ADN, c'est une étape préparatoire commune pour la mitose et la myose. يعني في زوج يصراو لهم. La duplication تاع l'ADN هذه لازمة. قلنا هي كيما مرحلة تحضيرية. Très bien. هي مرحلة تحضيرية. Le nombre de divisions, une seule. شفنا الميتوز صارت une seule division. Oui. Comprenant une prophase, métaphase, anaphase. Mais في الميوز شفنا deux étapes الأولى réductionnelle والثانية équationnelle. Donc هذه هنا point يختلفوا فيها. Chacune comprenant prophase, métaphase, anaphase, télophase. Donc الأولى نزيدوا لها النمبر 1 c'est ana O1 méta 1 et 2 حتى voilà et deuxième l'appariement des homologues يعني les paires. Donc هنا les absentes وهذه se produit pendant la phase 1. Donc هنا في la mitose يقولنا sont les chromatides اللي يتسيباراو ماهمش les paires. Voilà, donc هنا ما كانش la mitose ما كانش بصح في la myose sont les paires اللي يتسيباراو الأزواج اللي يتسيباراو. Donc s'accompagne d'un enjambement entre les chromatides non-sœurs, lesquelles sont ainsi comme un ancien les paires ensemble en raison de la collision de chromatides sœurs. Donc هنا واش يقصد بها يعني كون بدي les paires يتسيباراو هاو هذا paire. Donc كل واحد يتسيبارا بحيث كل كروموزوم يقعد فيه deux chromatides. Nombre de cellules filles et composition génétique. في الميتوز نحصلوا على deux cellules diploïdes génétiquement identiques parce que c'est la séparation de deux des chromatides et les chromatides أصلاً جاية من la duplication تاع un seul. Mais في la méiose واش هي مدنا 4 شفنا منين جاونا هاد 4 qui contiennent la moitié du nombre du chromosome, c'est clair, et qui sont génétiquement différentes les unes des autres de la cellule mère. Donc génétiquement parce que il faut savoir أنا ما هضرناش عليه هنا le crossover. Le crossover هذا le crossover ظاهرة عبور إذا تشوفوا عليها. Oui. ظاهرة عبور راح تصير في الميوز 1 يعني في الميوز 1 يعني في لا فاز ريدكسيونال هذه بتصير قبل ما تصير ديفيزيون راح يتبادلوا. ها هو ديجا راكم تشوفوا هنايا شوفوا هذا فوالا راح تصير هنايا ظاهرة العبور بحيث يتبادلوا لي جين. دونك سي سور كو الناتج راح لي زانفورماسيون جينيتيك او بيان الناتج رابع الخلايا هذوك راح يكونوا ديفيرون مش حيكونوا نفسهم.
en matière génétique نهضر في المعلومة الوراثية دونك ماش حيكونوا نفسهم مي الميثود راح يحافظوا على نفس المعلومة الوراثية rôle dans l'organisme animal oui J'ai pas compris, madame. crossing over وين نلقاوها quelle phase الميوز تقع entre prophase et métaphase يصرى ظاهرة العبور prophase métaphase ظاهرة العبور دونك باش نقولوا العبور بخاص normalement c'est crossing over normalement c'est un crossing over mais crossing over donc ça le crossing over هكا يعيطولو en français même en français ok voilà et en anglais c'est crossing over donc هي بالعربية كنا ظاهرة العبور كنا يتبادلوا دو بران هاوليك هذا كروموزوم وهذا كروموزوم voilà هذا وهذا par exemple يتبادلوا هنايا قطعة من الآن donc يتبادلوا information génétique le crossing over voilà donc rôle dans l'organisme animal donc يعني يهضر لك واش هو دور الميتوز واش هو دور الميوز donc dans le méthode c'est le développement d'un adulte multicellulaire à partir d'un zygote d'ailleurs on va تشوفهم في les semaines embryonnaires شفتوا الزيغوت peut-être راكم قريتوها وحدكم زيغوت هي ناتجة على لا fécondation تاع l'œuf يا اخي par spermatozoïde donc هذيك الزيغوت من بعد تولي لي تتكاثر بعد تكون باغ اكزومبل سيلول بعد يولي plusieurs cellules باش نحصلوا على الموريولا اذا تشفاو donc هذيك باش نحصلوا على plusieurs cellules c'est par des mitoses donc c'est la production le retard c'est production de cellules servant à la croissance et la réparation des tissus et chez certaines espèces la reproduction asexuée chez certaines espèces il y en a des espèces non humaines donc le rôle de la myose c'est production de gamètes réduction du nombre de chromosomes de moitié et réalisation d'une variabilité génétique des gamètes هذه فهمنا منين جات est-ce que فهمتوا oui voilà donc c'est ça c'est la mitose et la myose هذا هو donc هذا des détails là parce que c'est pas votre polycopie hein, donc هذا ما تحقق juste هذا مانيش نسمع فيك La connexion internet, ça. هذا اللي تقصي ما سمعتهاش تا واش قالت donc voici هذا اسمه ميوز ميتاز في عندكم des questions مدام بون تاع سطيبك بعثوا لي البوليكوبي تاعكم نشوفوا برك كي نكملوا راني بعثت لك البوليكوب تاع الدوميتوجينوز وتاع اللي حطوه اليوم راك يحطوا لكم دونك لي بوليكوبي اسكو يحطوا لكم دي زونجسترمون ولا لا لا بي دي اف برك ما راكم كي حالتنا بصح حنا ريكلامينا حنايا حبسنا قلنا يا تحطوا لنا لي فيديو في سي زونجسترمون يا ما كانش حنا عم قالوا يحطوا صح مازال معليش ان دوكا نتوما ايسيو تقراو وحدكم سورتو لا طرابيو لي راكم على طار فيهم سيتو شوفوا في اليوتيوب بون قلت لكم ما عليش الا تقراو اليوتيوب كاين واحد لاشين تاع بيوشيمي هايله بصح اون انجلي بيان البروبليم تاعها سي اون انجلي دونك لي كاين فيكم يعرف لونجلي ولا هذاك يقدر يشوفها هايله تاع بيوشيمي اونغريو انا نقراو كيف والحاجه اللي ما فهمتوهاش ولا قلت لكم حاجه اللي زايده في البوليكوبي تاعكم ابعثوا لي جوست لي درايف تاعكم ديال لي بوليكوبي باش هكذا كل ما نجي ندير كونكور ولا باش نشوفهم كامل ونزيد لي زانفو اللي لقيتهم ناقصين نزيدهم ونقراو لي حاجه كامله فوالا دونك كاينه فوالا سقسي oui concernant le nombre تاع les cellules germinales ou les cellules somatiques le nombre تاعهم في le corps تاعنا شوفي نومبر سيلول سوماتيك ما لا نهايه راكي مكونه من سيلول خلايا جسميه ما لا نهايه من خلايا جسميه امبوسيبل نحسبوها الخلايا لي سيلول جيرمينال قلنا شي لوم شي لا فام دونك باغ اكزومبل هذاك مثال شي لا فام قلنا حنا لي سيلول جيرمينال وقت يبداو يتكونوا قلنا يبداو يتكونوا لا في فوتال يعني من حياه الجنين فوالا يجونا عدد محدد من لي سيلول جيرمينال مي عند لا فا عندها عدد محدد من السيلول جيرمينال قلنا يوصلوا حتى بون بعد ما يوليو يتصالهم ملتيبليكاسيون اي تو قبل لا نيسونس قلنا عند لا فام شحال يوصلوا حتى 7 ملايين قبل لا نيسونس باسكو هذو لي سيلول جيرمينال العدد تاعهم راه يتغير على حساب العاج داكوغ
دونك احنا نهضر لك نزلت مثال لا فام قلنا يكون باغ اكزومبل عندنا اون كونتيتي هكا تبدا بها بعد لا مولتيبليكاسيون توصل حتى 7 موا توصل حتى 7 مليون بعد 7 موا على نيسونس تهبط ل 1 دمي باسكو كنا هضرنا على الفينومين تاع ديجينيريسونس ومن بعد هضرنا من لا نيسونس حتى لا بوبرتي كنا لا هذه ما يصرا والو ما ينقص ما يصرا والو اون طونك ديفيزيون مي جوست لا ديجينيريسونس ال تكمل سيتادير كاين هذوك لي زوفوغوني اللي سميناهم لي زوفوغوني من لا نيسونس حتى لا بوبرتي العدد تاعهم راح ينقص كاين 1 2 مليون لا بوبرتي نلقاو 400,000 pour les deux ovaires les deux كي نقول لكم عدد هذا لي deux très bien donc à la puberté نلقاو 400,000 تاع واش تاع donc le nombre تاعنا راح يكون 400,000 à naissance bon les cellules germinales عند لا فام عند لا فام دونك في نسميهم لي زوفوغوني دونك على بوبرتي حيكون عندنا 400,000 عدد محدد وهذا بعد راح يكملوا لنا لي زوتر ايتاب تاع لوفوجينيز وي chez l'homme les cellules germinales تاعهم ينتهوا لا ينتهوا ما كيفاش بالعام ما يخلصوش les cellules germinales تاعهم كونتيتي بعد صار لا مولتيبليكاسيون بعد توجور كاين سيلول جيرمينال توجور كاين سيلول فوتيا مي لا فام تتحول هذيك لي سيلول جيرمينال ما تبقاش سيلول جيرمينال تتحول نوفوسيت دونك حنا 400,000 دونك على بيبرتي كنا 400,000 تاع نوفوسيت دونك ديجا على بيبرتي ما يكونش عندها ميم با سيلول جيرمينال باسكو اذا ليكونس تاع سيلول جيرمينال معناتها قادره تصير مولتيبليكاسيون بعد تكمل صح حنا مادام لا فام ما عندهاش سيلول جيرمينال على بيبرتي دونك راح يكملوا غير جوست هذوك لي زوفوسيت ما عندناش من بعد راح نجيبوا اوفوسيت واحد اخر دونك جوست ما يخلص هذاك ستوك سي بون تحبس لوفوجينيز شي واحد مي لوم توجور s'il vous plaît كاينه الاخر لي سيلول جيرمينال سي بور سا ما تحبسش لا سبرماتوجينيز شي لام قلنا لي سيلول جيرمينال هما لي سيلول souche bien les cellules initiales اللي راح يمدوا لنا لي غاميت وي votre question s'il vous plaît لي زوفوسيت عندنا مثلا 400,000 كامل يكون فيهم دي فوليكول يكونوا في دي فوليكول Oui, bien sûr. Les folliculogénèses qu'on a تبدا من la vie تاع les follicules primordiaux. Donc احنا la puberté. وي toujours يكون عندنا les follicules primordiaux. Oui, كاينين. يكونوا فيهم لوفوسيت. هذوك لي بريمورديو وي يبقاو ثما في لوفير ويبقى غير واحد يتطور لوفير لا ماشي واحد طبعا شاك سيكل قلنا واحد 20 فوليكول بريمورديو اللي يدخلوا فوليكولوجينيز واحد 20 والاخرين يقعدوا هكاك هي صح كنت تدخلوا لي ديتاي وذاك كاين عندك يسموهم لي ميكانيزم تاع الفوليكولوجينيز اللي كاين كرواسونس كاين بزاف زيتات صح حنا ما دخلكمش بلي ديتاي باسكو اذا دخلتوا لي ديتاي توجور نقول لكم حتى مي فهمي بلي شاك سيكل يدخلوا لي 20 الفوليكولوجينيز يديروا باش يديروا الفوليكولوجينيز وهذوكم قاعدين ستوك يقعدوا ستوك باقي يقعدوا ستوك في لوفير بصح ال 20 هذوك اللي يدخلوا الفوليكولوجينيز واحد منهم بس يوصل للستاد تيرمينال ستاد فينال يعني الستاد فوليكول مور دو غراف والباقي والاخرين فوالا وهذوك 19 صالون ديجينيريسونس هضرنا عليها قبل اذا حضرتي لو كور سي لا تريزي فوليكولار à différents stades par exemple دخلوا لي 20 قلنا واحد يوصل لي ما هذوك 19 par exemple 5 منهم يحبسوا في ستاد فوليكول سكوندير 6 يحبسوا لي في التيرسيير 7 في البريمير اسكو فهمتي يموتوا لا ما حضرتوش هذا الاخر ما يموتوا هذول يموتوا صارهم ديجينيريسونس فيهم بلي فوليكول اللي فيهم يموتوا لي وي سي بور سا لا فام عندها كلش اللي تاعها ليميتي لوفوجينيز تاعها ليميتي باسكو عندها ستوك ليميتي اون بليس ا شاك سيكل ديجا ايماجيني يدخلوا 20 واحد برك اللي نقول حنا يوسي دونك ديجا يتبردي شاك سيكل يتبردي نومبر هو اصلا نومبر ليميتي وتزيد تبردي فيهم اسكو فهمتوا سي بور سا كاين لا مينوبوز ا سيغتان اج يخلص ستوك هذاك ستوك يخلص ولا ما يتكسروش كيفاش ما يتكسروش هذوك نكونوا عندنا مثلا 4000 لا ما يتكاثوش باسكو ما كاينش سيلول جيرمينال نو باسكو انا قلت لك لا فام على بوبرتي خلاص لي سيلول جيرمينال ما عندهاش انا لي سيلول جيرمينال هي افهمي بلي هي الخليه الاصليه اللي راح تقدر تمد لي اي خليه اوفوسيت يعني من بعد حتى صح اون طونك ما عندكيش سيلول جيرمينال خلاص ما راح تجيبي لوفوسيت وهذا ما راح تجيبي لوفوسيت
فوالا دونك حنا لا فام في لا بيبرتي دوكا لا فام تولي ما ديرش لا ميوز خلاص لا دير لا ميوز لا le passage de cellule germinale il a ovocyte 1 شو اسمه ميتوز ماشي ميوز صح لوفوسيت 1 لوفوسيت 2 هو الميوز عاودوا شوفوا لوفوجينيز cellule germinale les cellules germinales ovocytes ils sont juste des mitoses parce que ovocyte 1 هو 2 n ماهوش n واحده ovocyte 1 ovocyte 1 عنده 6 chromosomes mais ovocyte 1 l'ovocyte 2 صح ميوز بعد ovocyte 2 يخلقونا يكمل la deuxième ميوز تاعو اذا كانت كاينه fécondation بعد voilà donc هي باش تفهموا la femme la puberté ما عندهاش les cellules germinales donc راهم كامل ولاو des ovocytes des follicules primordiaux كامل راهم des ovocytes 1 est-ce que فهمتوا هذه c'est pour ça عندها stock limité وما عندهاش المينيجيك اذا خلصوا لها les ovocytes هذو c'est bon خلاص ما كاش les cellules germinales parce que ما كاش mais chez l'homme les cellules germinales يقعدوا له pendant toute sa vie c'est pour ça le phénomène continue oui لا فام صح ما عندهاش لي سيلول جيرمينال حنا قلنا بلي لا ميوز يديرهم غير لي سيلول جيرمينال ça l'ovocyte c'est une cellule germinale ما غير لوفوسيت اللي يدير لا ميوز oui l'ovocyte ما l'ovocyte les cellules germinales يعني هما les cellules reproductrices يا اخي donc cellule germinale c'est reproductrice l'ovocyte c'est une cellule reproductrice oui voilà donc dire les méioses donc on a les cellules reproductrices on a les cellules qui donnent la méiose d'accord voilà donc y a-t-il des questions وين حبيتي لهم الفوق اليوم bon درنا la régulation d'ovulation درنا la trisée folliculaire régulation d'ovogénèse ماشي ovulation وين تكملين الاخر est-ce que فهمتوا الاخر les hormones هذوك oui très bien مليح فهمتوهم صافي s'il vous plaît biochimie oui عايش اختي oui يعني نسمع تفضلوا اول كور درتو هنايا في هاد لابليكاسيون كان سبرماتوجينيز واش درنا البروميير كور درنا لاباري جينيتال فيمينين شوفي درنا لاباري جينيتال فيمينين بروميير كور دوزيام كور درنا سبرماتوجينيز troisième c'est l'ovogénèse quatrième درنا c'est quoi فوليكولوجينيز voilà follicule احنا ما عندناش في الكور هذه لاباي جينيتال ما عندكمش في اسمه ما عندكمش كونكور اي ولي ما عندهمش تصطيف هي ما كانش pas grave دوك نديركم ان رابيل ما سي سامبل دوك نديركم ان رابيل pas de problème l'appareil génital féminin bon attends سي في الكور هذا جديد اللي حطوا اليوم كاينه بون باسكو مستحيل انا واحد نقري اوفوجينيز وما يعرفش ميم با لوفر وين جاي الكور اليوم اللي حطوا لوفوجينيز كاينه هي تري بيان ميم بصح في الجي وقيله في بدا دايرهم كور وحده شغل ماش ميم كي يقراو لوفوجينيز داروا ما غابيل باك اناتوميك ماشي كور معليش دوك ليكم في رابيل هكاك من بعدكم تبقاو وحدكم دونك قلت لكم على البروغرام هذاك تيليشارجيوه تاع الاناتومي حطيته في الجروب مليح باسكو تشوفوا لو كور هيومان 3 دي يعني شغل عبده قدامك وتقدري ديروا لا ديسيكسيون وحدك تشريح وحدك تعرفي لي زورغان كيفاش جايين في كلش everything يجي غير في البيسي ولا نقدروا نديروا في التليفون بون كاين غير فيرسيون بيسي بون كاين تاع التليفون تلقاهم في لي بلاي ستور بصح ماهمش ملاح واللي ملاح تلقاهم بي يعني تلقاهم ماهمش غراتوي فوالا مي هذا تاع البيسي مليح تعيشي اختي تقدري تحطي لنا اللينك تاع هذه الابليكاسيون اللي كتخدمي بها في الاناتومي انا حطيتها في الجروب تقدري تيليشارجي يعني حطيتها في الجروب اذا راكم في جروب فيسبوك جروب باسنجر نو سي جروب فيسبوك يو تو ساكس ميتين في جروب فيسبوك
جو فيسبوك انا حطيتها ايسيو تيليشارجيوها اذا ما صحكمش ليا والله لا تقولوا لي نعاود نحطها. ميرسي ربي يحفظك. ما حبش تمشي لي هذا البروبليم في الكور تاع سطيف في لاباري جينيتال شغل مكثر لي فوتو بزاف باسكو هو يبازي على هدرتو سي بور سا دونك ما كنتيش كتبه ما عندكمش كيفاش تقراو واحد معليش كيف اليوتيوب يعني انا ماش حاجه فوالا. Donc voici l'appareil génital féminin. Donc هذه appareil génital féminin هاي الإيماج اللي تحكمي فيها راسك هذه هي. دونك حنا نقسموها ل 4 organes. فيها 4 organes. D'abord قلت لكم حاجة بون لي بروف ما باليش إذا دارها كاين كي نقول لك أنا appareil génital féminin كاين la partie externe وكاين la partie interne. Donc كاين les organes génitaux internes كاين des organes génitaux externes. Bon, l'appareil génital externe هاي باينة. l'appareil génital interne ها هيك هذه هي ليماج اللي تقعديها في راسك. دونك عندنا كي نبداو من التحت. دونك باغ اكزومبل عندنا باغ اكزومبل هنايا لا باراجين اكسترن بعد عندنا لو فاجان. دونك هنا عندنا لو فاجان تاعي هنا لو فاجان تاعي اللي هو المهبل. ensuite لو فاجان عندنا كي في اون كونسولت افيك لو فاجان سي l'utérus. دقيقه باك باش نحبس لونغيسترمون باسكو هذه درناها ديجا خليه ولا نكمل. اسكو راكم تسمعوني؟ وي Oui. Oui.